ديالي غادي نعطيكم المقادير ديال البريوات مغشوشين، بلا ما نقول لكم مغشوشين وغيتقاموا عليكم ب0 درهم. يلا نمشيو للمقادير، ولكن راه كيجيو بنانين، يعني هذه كنقولها ونعاودها وناكدها، كيجيو بنانين. المهم، كنحتاجوا الشعرية الصينيه، ال vermicelle، كنحتاجو هنا champignons، انايا طحنته في ال hachoir تا ولا ليا هكذا، يكون مطحون، ماشي مطحون كاع pommade، ولكن فحال هكا. عندي هنا البصله مطحونه هي والثومه. عندي هنا الفلفله حتى هي مطحونه، ولكن ماشي مطحونه تمرحيه، يعني بحال هكا. عندي هنا الصدر ديال الدجاج حتى هو مطحون. هنا عندي الابزار، تحميره، الكمون، وشوية ديال الملون هذا الصناعي. هنا عندي العطريه ديال الحوت، العطريه ديال الحوت. عندي الفرomاج. عندي هنا البودره ديال البصله والبودره ديال الثومه، الزيت البلدية والزيت الروميه، ضامتي حوت وحده، كنور ديال الحوت ولا ضامتي ولا اي حاجه، المهم شي حاجة بحال هكا، ضامتي ولا كنور ولا اي حاجة فيها الحوت. عندي soya sauce، شوية ديال الطباسكو للناس اللي كيعجبهم الحار، الملحه، وعندي هنا واحد الحك ديال الطون بالزيت. عندي هنا الورقه. غادي نمشيو دابا المقادير كيف ما قلت لكم، ها هما كاملين. غادي نمشيو باش نبداو بالطياب ديال الحشوه. غندير الزيت الرومية شوية تسخن، نزيد عليها شوية الزيت البلديه، وغادي نبدا نشحر في البصله. البصله خصها تشحر حتى تعسل ليا باش كتطلق ليا البنه. السر في البنه هي ديك التعسيله ديال البصله. ديما الا بغيتو الحشوه تيجيوكم بنانين، ماشي غير هاد الحشوه، اي حشوه، حتى حشوه البريوات ديال الحوت الحقيقيين ماشي المغشوشين، البصله ضروري تخليوها تعلك، يعني تشحر حتى تتولي بحال بدات كتاخذ واحد اللون ذهبي زوين. يلا نمشيو للطريقة ديال التحضير. ودابا اجي نوجدوا الحشوه ديالنا. شوفوا، واخا تشوفوا المقله هكا مضروبة بقنبله الهيروشيما، ولكن راه كتنفعني هاد المقله هادي. ضروري في الكوزينة كتلقاو شي مقلة بحال هادي، ولكن كتكون كتنفع. هادي عندي انا كبيره، كتنفعني بحال هاد القيا، ملي كتكون عندي شي حشوه كبيرة ولا شي عمارة ولا هذا، كتقضي ليا الغرض. واخا هي راه عرفتي شنو، راه من عام البون، ولكن خدامه، ما تخافوش. المهم، اول حاجة كنديروا البصله حتى كتعسل، من موراها كندير الفلفله حتى هي. ملي كتعسل ليا البصله كنلوح عليها الفلفله، تبدا تنزل ديك الفلفله، غادي نرمي الدجاج ونبداو. اول حاجة بكنور، غادي ندير شوية العطريه اللي ذكرت لكم، غندير الثومه غبرة والبصله غبره، القزبر والمعدنوس هو الوحيد اللي ما حطيت لكمش قبيلة في المقادير، غنخليه هو الاخر. اصلا انا ماشي غير في هاد العماره، تقريبا كاينين شي اطباق ما كنديرش فيهم قزبر ومعدنوس من الاول، كنخليه حتى الاخر باش كتبقى ديك البنه ديالو باينه. صافي، وغادي نزيد الطون، غنزيد soya sauce. غادي نطيب هاد الحماره هادي وغادي نحيدها نديرها في واحد البانيو. عاد غادي ناخذ ال vermicelle، غندير لها نفس الشيء اللي درت في هاد العماره، غندير القزبر ومعدنوس، غندير فيها العطريه ديال الحوت، وغندير الزيت البلدية وزيت الرومية باش تشحر، غندير فيها واحد كنور وغادي نخليها تشحر. كيف ما كتشوفوا هنايا راه زدت واحد الورقة ديال سيدنا موسى، انا عندي هنايا طريه. صافي، وغادي نزيد champignons حتى هو، لان ما غياخذش ليا الطياب، لان هذا المعلب، الا كان حتى الاخر ما كياخذش الطياب صراحه. صافي، وما تنساوش حاجة الوحيدة اللي كتعطي البنه في اي بريوات واي كاع les cigares، كلشي كلشي، هو كثري الفرماج. سر البنه هو الفرماج، يكذب عليكم الكاذب، باش كيجيو معلكين. يلا خليكم معايا. انا من مورا هاد البريوات غادي ندير الحريره. الحريره انا راه دايرها لكم في فيديو وحطاه لكم في la chaîne. درت شوية ديال الشاورما حتى هي الفطور. شاورما كناخذ غير الدجاج، كندير مع دانون السوس، ثومه غبره، البصله غبره. عندكم العطريه شاورما كديروا عطريه شاورما، ما عندكمش كديروا الابزار وشوية ديال سكينجبير، هما المهمين، الموطارد، شوية ديال الزيت وشوية ديال التحميره حتى كتبغي تنشف داك الدجاج في المقله، كيبغي ينشف، عاد كنزيدو غير واحد شوية على قبل اللون وصافي. كندير واحد شليضه خفيفة فيها الخس وشوية ديال الزيتون، مطيشه، البصله. عندكم الطحينه تقدروا ديروا فيها الطحينه. ما عندكمش بلاش كتستغناو عليها، كديروا غير les sauces اللي عندكم في الثلاجه، مايونيز، اي شنو بغيتو، ketchup، moutarde، اي حاجه. وكيف ما كنقول لكم كيف العادة الفرماج، كثري لاله الفرماج راه هو اللي كيعطي البنه، كاينش كذب عليكم الكاذب، حيدوا عليا من سر البنه، تعطيك شي سر ما كاينش. سر البنه هو الفرماج، كثروا من الفرماج، يكون فرماج التاج نوعية زوينة كيتعلك. يلا انا غادي نبدا نعمر في البريوات، خليكم معايا وشوفوا الفيديو حتى الاخر، وكنتمنى انه يعجبكم. My appetite, don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak just my mind. Oh. Baby, you give me ice and fire. You're chilling when the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite.